إذا تعرفوا على ماركة جديدة واليوم باش نحكيو على ميزون ألينيا. IFM l'atelier. مريم سعدي عسلامة شنو حوالك؟ بونجور عسلامة نورتنا. عسلامة آمنة عسلامة العباد يسمع فينا الكل. مريم سعيدي سامحني قلت سعدي سعيدي مرحبا بك. دونك لا مارك اسمها ميزون ألينيا. سي تري جولي سي تري سوبر avec des lignes هكا des couleurs sobres. محليها الماركة نتاعك. دونك مارك دو ديكو للناس اللي تسمع فينا توا جاي رمضان نعرفوا اللي برشا عباد يحبوا يزيدوا حاجة هكا في الدار يعملوا امبيونس. اما قبل هذا الكل كالعادة خلينا نتعرفوا عليك باركورك غرامك دنيتك موندوك هزنا معك. D'accord, alors Mariam Saidi, je suis la cofondatrice de la marque Maison Alinea. L'Abed Limiarfouish, c'est une marque de décoration. On propose principalement de la laiterie et de la poterie Zeda. On exerce depuis à peu près 2 ans. Et notre ADN, notre image de marque, c'est le dessin entrée qu'on retrouve dans la majorité de nos produits que nous avons choisi. نحكي شوي بالعربي مريمة. D'accord. Alors انا الباركور نتاعي بعيد شويه على لو موند نتاع الديكوراسيون نتاع لار وكل شيء. انا جي ماستر ان فينانس من ليزي تونس وتوا جو سي كونسلتانت ان مانجمنت دي سيرفيس فينانسيي. Très bien. Et donc finance حسابات بعيدة complètement على الموند هذا. mais عاوني برشا pour la gestion courante de mon projet bien évidemment. Oui. Bien sûr. Mais كيفاش جيتوا بشوي كيفاش لقيت روحك؟ الحقيقة ان فيت ملي احنا صغار في العائلة سكننا في برشا بلايص في تونس من تونس لتبرقة من تبرقة لبنقردين. on a fait le tour. تعرفنا على برشا عباد. on a côtoyé beaucoup d'artisans. on s'est imprégné de معناها les richesses نتاع كل ريجيون سكننا فيها. Et ديما en fait le constat اللي يخرج ديما احنا معناها ce qu'on a remarqué c'est que معناها ces artisans là يخدموا في خدمة مزيانة برشا mais ما همش قاعدين معناها عندهم un manque d'accès au marché. معناها ما همش قاعدين يسوقوا comme il faut للبرودوي نتاعهم. فهمت؟ فيكو احنا من الصغر مغرومين معناها جي في مغرومين بالديكوراسيون بلو بريسيزامون. فهمت؟ معناها d'où la naissance de Maison Alinea. من جات الفكرة معناها قلنا pourquoi pas on collabore avec les artisans. باش نزيدوا en fait la couche contemporaine للي برودوي d'artisanat اللي نعرفوهم لي تكنيك دو برودري اللي نعرفوهم القدم غورغيف كل شيء. اي لا بوتريز دا كيف كيف. دونك من غادي جات الفكرة. دونك حكاية غرام. اكزاكتومون حكاية غرام. هو faut dire que هو c'est un projet familial الحقيقة. مش كان مريم السعيدي في البروجي. داكور شكون معاك؟ Alors معنا notre maman Salwa Barhoumi اللي هي prof d'anglais واللي هي peintre en même temps واللي هي en fait عادتنا الغرام هذيا واللي هي علمتنا لي تكنيك دو برودري. انا وخويا ايمن السعيدي اللي هو chirurgien توا واللي هو الحقيقة il a eu beaucoup de facilité à apprendre les techniques de broderie vu que en tant que chirurgien il manipule déjà l'ibra والخيط donc نستانس معناها avec D'accord. Donc كلكم تخدموا مع بعضكم. Exactement. Tout est fait à la main, tout est brodé à la main, tout est fait avec beaucoup d'amour. Donc هذا الشيرجيان عملها خوك. Exactement. سامباتيك كمان سامباتيك الفازة والله حلوة هذه. وما ننساوش زاد السبورت سيستم تاعنا اللي هو نوتر بابا اللي هو كان معناها مأمن بالمشروع نتاعنا من أول نهار ومعاوننا ومساندنا برشا في الفكرة هذه لليوم. تري بيان. إجا نبداو في خدمة الشيرجيان الجراح. طبيب جراح. ألوغ دونك خلينا نبداو بلي كوسان. تحب نبداو بلي كوسان. دونك باش معمول باش نجمو نلقاوهم لا ماتيير. سي نوتر بروميير برودوي. هذا أول برودوي بدينا بيه. وسي نوتر برودوي نتفكروا بديتوا بالمخدد. اكزاكتومون بدينا بالمخدد اكزاكتومون برودي على ما دون لو طون وقت حاجه ما كانتش موجوده. تو بدات تكثر بشوي بشوي. مالوغوزمون في تونس حاجه كي تنجح هكا نلقاوها سي دو فيرتي بور نو. هيا طون الحمد لله فو بروني كوم سا. بدينا باللي كوسان برودي على ما بعد قلنا بوركوا با اون الرجي اكثر لا جام دو برودوي. اون بروبوز ان سيت كومبلي للكليون اللي يحب يدخل لا توش هذيا دو ديسان اوتري في الدار نتاعو. دونك ولينا اون بروبوز زيد كيما قاعدين نشوفوا لي كوسان اي اوسي لي بليد برودي على ما. عندنا زيد لي ديسون دو لي زيد برودي كيف خلينا نحكيو امنا لي كوسان. لي كوسان اش قولك في الستيل هذايا؟ انا مليكا بيتك كيفاش الشيروجيان يمشي يخدم بعديك ان فيت هي الينيا مي ان فيت هي ديما فما دي ليني واضحين. سي سا اكزاكتومون. دونك هذا هو
c'est très joli. Donc juste طلع لي شويه في الكرسي بحذك. Après en fait c'est décoratif نتاع صاله مش نتاع دار فيها صغار وكل شيء حتى تولي الخيط اون فوا مسيتو. ليه جو بونس شدت بالكدا هكا خيط صوفه خيط بالصوفه. وي صوفه. دونك لي ماتيير شنو قلنا هذوما؟ Alors عندنا en toile, عندنا en toile de lin, عندنا en lin. Donc l'avantage في des matières nobles. Exactement. Des matières nobles. L'avantage c'est que tout est fait à la main et tout est personnalisable. Personnalisable donc mais généralement هذوما الوجوه ولا les demi enfin profil demi les profils ou visage un petit peu هكا معناها نجم حد يقول لك نحبك تعمل لي من عشان نواره ولا نحبك نجم حد يدوموند. Exactement. احنا on propose nos propres motifs mais après on a des propositions et on est ouvert معناها فهمت. les formats تاع الكوسان فما الفورما كاري كيما هذه فما الريكتانغولير اللي ما جبناهاش اليوم معنا اما تلقاوها سور نو باج دو ريزو سوسيو. فما حتى لو فورما رون وكيما قلت لك حتى ديمونسيون سون بيرسوناليزابل معناها اوني سوبل اون اسي دو سادابتي لي ديكوراسيون اي لونيفير نتاع لو كليون تاعنا فهمت. تري بيان دونك فما الالوان زاد الطريزه في الاكحل الطريزه في البني جون موتارد دونك سا ديبون من الدوموند كيما قلت. دونك فما لي كوسان هوب اي فما شنو هذوما؟ هذيك سي ان بليد ان كوتون محلي كيف pour rappeler en fait c'est un set معناتها تنجم تحط دي كوسان avec le plaid qui va avec. donc pour rappeler la touche هذيك حابين نكبروا في الجام دو برودوي دونك ولينا on propose زاد دي بليد هذه صيفي شويه في الشتاء on propose حاجات امتن معناها خشين يبداو اون لين فهمت. في الصوف والا شنو هذا شنو هذه اون كوتون دونك بالقطن ولا تريزا كالعاده تجي حتى على فرش معناها كيما كوفرولي ولا حاجه اكزاكتومون تجي على فرش ولا تجي على كنابي اون طونك جوتي ولا حتى على بوف معناها مثلا اللي عنده كنابي قديم ما يحب عندوش باش يقعد وقت باش يقعد يغلف ولا واحد يشري بلاد مزيانه معاه لما خدت يكري عالم كامل في الصاله نتاعو هكا ديجا اي فوالا بهذوما الكل تو كري ان يونيفير وحدك يعني بكلكو هكا ارتيكل 3 4 وتولي وتبدي تتبدلها. دونك فما لي بلاد الوان شنو فما في الالوان؟ سي بيرسوناليزابل كيما قلت لك دونك موجودين الالوان الكل دو بيج دو اكزاكتومون تمشي في الوان غامقه ولا خاطر اللي جبتهم لي كلهم دي كولور زعما تيغ دونك مارون بيج هي تو التوندونس اللي ترى فيها في الديكو كلهم هكايا دي كولور. اما انتم تمشيو في الالوان ان فيت احنا من الاول بدينا افيك دي كولور نوتر معناها اللي يعجبوا الناس الكل فهمت. بدينا قعدنا ان مومون هكاك من بعد قلنا اي بوركوا با اون لي كولور توا فهمت. عملنا اون كوليكسيون اون بلو اللي هي ان بتيت ابيرشو منها تابلو نشوفوهم بعد اكزاكتومون وعملنا زاد une collection توا الاكتويل اللي هي اون اورانجي دونك والحقيقه عجبت العباد خاطر سا دون دي ايدي العباد ما تنجمش تتخيل فهمت كيما انت معناها تو بروبوز لو روندو فينال بي دونك سا بلي الحقيقه وتوا قاعدين معناها قاعدين نخرجوا من الكومفورت زون نتاعنا باش ندخلوا اكثر دي كولور. دونك هذايا البلاد وهذايا هذيك سي اون ديسون دو لي تابي تنحطوا دو بار اي دوتر من الفرش. دونك مش ظاهر ان فيت في الاكران قاعده نشوف اما فيه كيفاش نقولوا ما عرفتش اوصف لي لا ماتير. هذيك كيف اون لين هذيك ومخدوم بالسديه العربيه اللي نعرفوها اي دو لو بوين اللي حكيت عليه قبيله نوتر كولابوراسيون افيك لي ارتيزان فهمت معناها احنا ناخذوا لي ماتريو بروت اي اون راجوت لا توش نتاعنا هذيك دو ديسان اوتري و توش مودرن ديزون ديمونسيون اللي نجموا نلقاوهم عندكم صافي فما دي ارتيكل ما اكبر اي بيان سور هذيك جو بونس elle fait 1m20 على 70 اي ابري معناها سي بيرسوناليزابل كل شيء ديما حتى في الكبر يعني نجموا نمشيو على 2 متر سور نجموا بور ان سالون وي بور ان سالون نجموا بي تتباك ديما هذيك توت باك ان فيت خممنا في العباد اللي توا في لي غران سيرفاس ما عندهمش باش يقضيو فيو كو ما عادش عندنا توا لي ساك ان بلاستيك اي طون ميو دونك خممنا في ان توت باك برودي على ماز كيف اللي فيه ديما لا كومبوزونت استيتيك هذيك نتاع ديسان اوتري ان فورتو مستعمل تاع قضيه نتاع بلاج كبير بالكدا وشنو الماتيير en toile de jute. Toile de jute. باهي نتعداو لي تابلو اسمع كلش سامحني كلش طيب اللوطه التابلو نبداو بهذيا فوالا هوب. Alors هذه حاجه جديده زاده كون retrouvé pas قبل زاده انا كنا نلقاو دي تابلو بان دي تابلو امبريمي دي تابلو برودي جو بونس حاجه جديده sur le marché دونك كيف معناها on retrouve ديما نفس الادي ان نتاعنا نفس لا توش
توا sur les tableaux. Très bien. Donc نجم vous harmoniser هذوما l'ambiance enfin le salon اللي عندكم ولا البلاصه ملي كوسان كل وتزيدوا les tableaux. Donc فما هذا زاده. Avec c'est notre nouveauté توا. شكون هذا؟ Avec c'est Jimi Hendrix. Ah oui, le guitariste américain. Exactement. En fait, à Olina, on propose des tableaux de célébrités. D'accord. Toujours avec les techniques de dessin au trait. Mais bravo à détail, قد vraiment بالحق يعطيكم الصحة. هذا chirurgien. Exactement, c'est son idée. Exactement. Bien fait comme ça, Ayman Saadi, oui. اش قال لك يمنى؟ والله سي انكرويبل ابخي تولي صعيبه باش كان كل حد تعملوا له Ça dépend des traits. Comme عبيد خاطر facilement identifiable, oui. وهذيك هذيك البلو. هذيك البلو en fait c'est de la collection méditerranéenne نتاعنا. حابين ندخلوا كيما قلت لك de nouvelles couleurs. Donc خدمنا une collection كلها en bleu. Voilà. Assorti à la IFM. Exactement. Les mêmes couleurs de IFM. Donc وشنو الموتيف هذا ما لقيتوش ما عرفتوش؟ Mais c'est pas une célébrité. Ah, ça c'est sûr. C'est abstrait. Ouais. Donc c'est abstrait en bleu ou fouq du beige. Exactement, oui. وعندك انت البوتري اللي كنا نحكيو عليها قبيله امنه بالجمعه. خليتها خاطر الحق ثقيله. باش نهزها شويه باش تستمونيها الكاميرا. فوالا. دور هنا فوالا وتقعد الموتيف يدور حتى لهنا. Exactement. Donc كيف en parallèle on a lancé une ligne de poterie. وين زاد نشكر برشا لي زارتيزون اللي نخدموا معاهم على خاطر معناها اون برون طون باش نقعدوا مع بعضنا باش نخرجوا دو نوفيل فورم اللي هما ماهوش موجودين فورسيمون سور لو مارشي. Et نخدموا des trucs personnalisés. Donc هذا معناها juste un aperçu des produits اللي نخدموهم. ما تنجموا تلقاو كل شيء sur nos pages. قعدت ندور نكتشف فيها. En fait هي البوتري ماهيش هي توا ترى فيهم نعرف فيهم انا في لي توندونس مي مش شكل البوتري البارفي تاع اللي ليس. تحس فما لو كوتي نتاع يد سي لوبجيكتيف ديجا. سي لوبجيكتيف. تحسها اون بوتري تحسها تعيش تحس فما عبد عملها وفيها خدمه وفيما سو ني با بارفي و سي جولي خاطر سو ني با بارفي. ما نعرفش كان فسرت الفكره. Exactement. C'est les imperfections اللي فيها en fait هو اللي احنا نلوجوا عليهم في لي بيس هذوما. En fait l'originalité c'est que تتعاملوا مع des artisans في اللي شفناه الكل هذايا الكل. اما فما encadrement وفما زاد une ligne هكا تبعوا فيها فما une empreinte ماشيين فيها. C'est très joli, c'est très sobre للعباد اللي يحبوا حاجات vraiment فينو. Oui, امنا قالت لك علاش ثقيله هكا. C'est en terre cuite. D'accord. Donc دونك مازلنا معاكم حتى شي نص نهار فاصل ونرجع نحكيو على ميزون دو ويكاند مع خوله الخلط. عسلامتكم من جديد. هذا الماك دو ويكاند مرحبا بكم نحكيو على ميزون الينيا دونك مع مريم السعيدي. دونك قلنا سي ان بروجي فاميليال ونحييو عائلتك الكل اللي ما نجموش يكونوا موجودين بحذانا اليوم. دونك نلقاو لي كوسان لي بلاد تابي دونك زرابي بوتري زاد فما لي تابلو حكينا عليهم اللي كان فما دي زارتيكل اللي ما نجمتش تجيبهم دونك نتفرجوا فيهم فور اي ميزور. دونك تدخلوا سور IFM TV ولا سور يوتيوب راديو IFM سور فيسبوك نكملوا نشوفوا لي زارتيكل. دونك شنو عندنا باش نبداو هذيا دونك في الميكرو يعيشك مريم. هذا en fait c'est un set complet de coussins rectangulaires et leur plaid en coton. Mais en fait le client il a tout un univers homogène avec la touche de maison alinéa. Voilà, et c'est en coton. En fait c'est de la poterie. C'est les vases je pense اللي حكيت عليهم من قبيله. Exactement. C'est la collection Big Bottle نتاعنا. C'est la nouvelle collection نتاعنا. C'est en terre cuite et les couleurs زاده sont personnalisables كالعاده. ما فيك فيك ثقال تحطهم في القاعه فماش ريسك باش يتيحوا ولا معناها. سي شويه حط غادي تلقى غادي. اكزاكتومون. هذه دو لا كوليكسيون اللي قبلها اللي اون بلو وهذا لو نوت بوك برودي على ماز. برودي هذا برودي. اي دونك في الالوان كلنا نلقاوها. الالوان الكل محليه l'ambiance هكا مانيفيك. تري كوزي. C'est ce qu'on cherche en fait. On cherche هكا باش نعطيو une touche unique للunivers نتاع الكليون. معناها نتخيل اي عبد يدخل البلاصه هذيك سا باس با inaperçu مع طول. صحيح
تلفت الانتباه نعم اي هذايا واش اخر عندنا كا جو بونس هذايا اخر تاثير Donc en fait ça peut être développé en ملاحه في parure de lit كامله الى اخره. وي اكزاكتومون وي دونك كل شيء بيرسوناليزابل وكل شيء تنجموا تمشيو فيه سا ديبون لي دوموند اللي عندكم هكا ولا اكزاكتومون وي سي ان تري جولي بروجي فاميليال نعاود نذكر يعطيكم الصحه. ويغلب لي كان شيروجيان باش يقعد يخدم مع البروجي كي يكبر. اي نتصور avec le rythme oui c'est pas évident بيتي توش يعطيكم الصحه ما احلاها خدمتكم تري نظيفه وكان جو فينيسيون رافيني دونك اللي يحبوا l'univers هذايا دونك سي لا ميزون لينيا actif sur Instagram sur Facebook aussi. Exactement. C'est le canal de distribution principal نتاعنا توا هو انستغرام et Facebook. فما un site en cours de construction ان شاء الله. ونجموا يتصلوا بينا sur nos pages Maison Alinea. Maison Alinea. Donc les informations اللي كنت تلقاوهم على الباج نتاعنا دونك راديو IFM Facebook et YouTube sur YouTube IFM TV sur YouTube. Merci beaucoup Emna Benjamin. ميرسي خوله ميرسي اللي يسمعوا فينا الكل وبربي كان عندكم افكار نتاع مواضيع ولا تحبوا انتم بيتكم معناها تعطيو اقتراحات مرحبا بكم على صفحه IFM ولا على بيناتنا. فوالا دونك لي زاستوس كالعاده عندكم شي اسئله فما حاجه تحبوا تربحوا بهم وقت تربحوا بهم فلوس دي بروغرام ولا انتم بالتجربه نتاعكم خاطر تبارك الله احنا نسي عندهم برشا تجربه حتى الجي زاد علاش ليه عندكم تجربه اقتراح بلايص تنصحوا بهم الناس في رمضان برامج رمضان كيفاش باش تعملوا مع الصغار بين قرايه ودار ومكتب دونك مرحبا بكم ان شاء الله رمضان يا ربي مبروك علينا الكل. ميرسي بوكو مريم نورتنا. عايشك انت ميرسي بور لانفيتاسيون ميرسي دافوار بونسي ا ميزون الينيا ويعطيك الصحه. مرحبا فو الميريتي امبلومون مرحبا بكم ومرحبا باي ماركه تحب تجيب حدنا ما عليكم كي تبعثوا لي باج سور لو كونت انستغرام نتاعي. ميرسي باجوجا ميرسي ا توت ليكيب اللي رافقتني اليوم يعطيكم الصحه. نتقابلوا غدوه ا بارتير من 10 نتاع الصباح. شهيه طيبه الناس الكل خليكم مع امام العيار.